look who's back. اما ما تعرف هذا المنتج؟ shame on you. هذا منتج الهياط الصيني. ليش هياط صيني؟ بكل بساطة لأنه يشتغل على كل الأجهزة. شوف حتى هنا مرة ثانية ما كتبوا لك اسمها أجهزة، قال لك خلاص أبوي all consoles. خلص الموضوع معاك. إذا ما كنت تعرف، قبل سنة ونص تقريبا تكلمنا عن النسخة الأولى من الجيم سير VX Aim Switch، اللي كان بوقتها شيء مرة غريب، كون إنه فيه ماوس وكيبورد يشتغلوا على أجهزة الكونسول، فكان بوقتها شيء مرة غريب ورهيب في نفس الوقت. لكن كانت فيه بعض العيوب، نفس إن المسافة اللي ما بينك وما بين القطع لازم تكون قريبة. فبدون ما نطول الكلام خلونا نبدأ ونفك الصندوق. والله في واحد زعلان من الصندوق هنا، معطيه بوكس. ايش السالفة؟ مباشرة أول شيء راح يستقبلك الكيبورد، واللي ألاحظه بشكل سريع إنه الكيبورد صاير أكبر، حجمه مرة كبير مقارنة بالنسخة الأولى. هذا بلاستيك. توقعت إنه ما أدري إذا هو بلاستيك لأنه ملمسه كأنه ألمنيوم، بس تحس إنه بلاستيك. عموما هذا الكيبورد إنه دايم شوف الألوان والله مرة رهيبة. يس هذه القطعة الأولى. خلينا نشوف باقي محتويات الصندوق. عندك الرسالة، طبعا عشان انك دفعت فلوس يعطونك رسالة يدلعوك يقولوا لك كلام حلو. عندك دليل الاستخدام، واللي اعتقد انه مرة مهم، كون انك تعرف كيف طريقة توصيلها للأجهزة، غير انه فيها البرنامج الخاص فيها على الجوال، واللي مرة مفيد ولابد انك تحمله حتى انك تقدر تلعب باعدادات القطعة وتسوي لها حتى ابديت. ظاهر ان السويتش له طريقة خاصة غير عن باقي الأجهزة، فمعطينك كتيب صغير له. نيجي لهنا عندنا هذه القطعة الأولى، واللي أعتقد إنها خاصة بالنينتندو سويتش، بحكم إنه الريسيفر USB عادي، فهذا تايب سي يركب على النينتندو سويتش. عندنا الريسيفر، واللي أعتقد إنه محلوا فيه مشكلة القطعة الأولى اللي كانت المسافة، بمجرد إنك بس تبعد شوي عن القطعة تحس لاج وزي كذا، فالظاهر إنه مخلين حجم الريسيفر كبير. أكثر شيء متحمس عليه الفارة، واللي جاية بنظام الفارات الجديدة اللي تجيك حجمها جدا أو وزنها جدا خفيف، وسلك USB تايب سي عشان تشحن القطعة. طبعا هذا كل شيء في الصندوق، ما نطول الكلام وخلونا نجرب القطعة. يا الله وش رايكم في السيت اب؟ لا حد يجامل، سيت اب كامل، جهاز، كيبورد، فاره، حتى الكيبورد عندك RGB فتقدر تغير الوانه. خلينا الحركات هذه اللي كل ما ضغطت يبدا يطلع معك، او الوان ثابته عندك الاحمر، اخضر، ازرق، ابيض، او حتى ممكن تطفيه بشكل كامل. سيت اب مرتب على الاخر. طبعا مثل ما شفتم طريقه التركيب كانت جدا بسيطه، مجرد اني وصلت اسلاك، وهي نفسها اللي تنطبق على باقي الاجهزه، اللهم انه لابد تشبك اليد في نفس الريسيفر هنا. بس النينتندو سويتش ما تحتاج تسوي الشيء هذا، بس انك تحتاج انك تعدل على بعض الامور من داخل الجهاز، نفس انك تدخل على الاعدادات وتروح تحت عندك كنترولرز وتفعل البرو كنترولرز. وفي نقطة ثانية مهمة لابد انك تحطها في بالك اذا جيت تلعب العاب النينتندو سويتش، واللي هي اذا اللعبة تدعم الموشن ولا لا. نفس سبليتون اللعبة تدعم الموشن، فلابد انك تطفي الموشن داخلها حتى انك تقدر تستخدم الفارة والكيبورد. وبالفيديو الماضي يوم اني جربتها وانبهرت انه كيف شغاله، الناس قالوا لي يا عبد الرحمن تسوق اي فاره وكيبورد تشتغل على اجهزه الكونسول، بس مو على كل الالعاب، وغير كذا تتعرف على انها فاره وكيبورد مو انها كنترولرز نفس اللي صاير معنا هنا. فعلى سبيل المثال انا عندي الحين الكيبورد هذا تمام، لو اشبكه في النينتندو سويتش ما راح يتعرف، ما راح يشتغل نفس كذا. اوكي ركبناها يب. المهم اني قاعد اضغط ابدا ما في اي شيء يصير على النينتندو سويتش. وخلونا نرجع ثاني للكيبورد نفسه. تصميم الكيبورد صاير اكبر من التصميم القديم، وما عاد يمديك تفصل الجزء اللي تحت نفس القطعة القديمة، صارت كلها قطعة واحدة. ما ادري اذا هو شيء جيد ولا لا، لكن بالنسبة لي كاستخدام ما لاحظت فرق مرة كبير. غير كذا اضافوا لك الانالوج حلو، اذا كنت تعتقد انك تستخدم الانالوج عشان تتحرك فلا، هم مصممين على اساس يكون هو الديباد، الاسهم اللي في وحدة التحكم
التحكم، لان كانت النسخه القديمه تجيك الاسهم فوق والانالوج تحت، فكان شيء مره صعب وغبي في نفس الوقت. اذا تبغى تحول ما بينها وما بين الاسهم او الاي اس دبليو دي تقدر عن طريق برنامجهم اللي في الجوال، واللي يسمح لك حتى انك تغير اللاي اوت اللي حاطينها لك في الكيبورد. طبعا كل جهاز له لي اوت تقدر تشيك عليها من خلال الكتالوج اللي جاي مع القطعه، واللي غالبا راح تغيرها لبعض الالعاب. على سبيل المثال هم حاطين لك هذا الانالوج اللي على اليسار، هنا حاطين لك الواي اكس اي وبي، هذا في النينتندو سويتش. طبعا هنا عندك اللي هو الار والال، الزد ار زد، فيصير كامل الازرار الموجوده على النينتندو سويتش موجوده عندك على الكيبورد والماوس. ثاني شيء واللي مهم انك تركز عليه واللي هو الفاره واعداداتها. ادري اغلب اللي ممكن يتابعونا في المقطع هذا لاعبين كونسولز، فالمصطلحات اللي بقولها بعد شوي ممكن تكون غريبه عليك، لكن بشرحها بشكل بسيط جدا. عندك اول مصطلح واللي هو الدي بي اي، كم دوت راح يتحرك الماوس مقابل الانش اللي انا احركه في الحقيقه. فاذا كان مثلا 400 فهذا معناته ان الماوس راح يتحرك 400 بكسل مقابل الانش اللي انا حركته في الفاره. بس مو بمعنى الزياده معناتها احسن، راح تصير اي حركه في الماوس تأثر بشكل كبير على حركات الشخصية داخل اللعبة، بالتالي ما راح تعرف تلعب. المصطلح الثاني والمهم واللي هو البولينج ريت، بشكل مختصر عبارة عن معدل التأخير ما بين حركتك في الحقيقة وحركة الماوس في الشاشة. كل ما كان أكثر كل ما كان أحسن، وتقريبا المدة يمكن ما تلاحظها لكن هي من 8 ملي سكند إلى 1 ملي سكند. فأنصح من البداية أنك تخليها على 1000، تلعب على هذه الإعدادات وتعتاد عليها. فالآن أنا يوم أغير الدي بي آي وبقيسها تقدر عن طريق النينتندو سويتش تروح للكنترولرز تحت وتروح على الستيك وتشوف مدى حساسية الماوس بالنسبة للانالوج. انا عني حطيتها على 800 واللي هو يطلع لك باللون الاحمر، فبالتالي صارت الحركه معقوله. وداخل الالعاب احب احط السنسيتيفيتي على 2، بحيث انه الافكت دي بي اي اللي هو عباره عن الدي بي اي اللي في الفاره مضروب بالسنسيتيفيتي 1600. فلو اشتريت القطعه حاول انك تجرب اكثر من دي بي اي وتوصل للدي بي اي اللي تشوفه مناسب لك داخل اجهزه الكونسول. اعتقد انه كذا انا جاهز، مره جاهز، وخلينا نبدا الجيم. اوكي مباشره دايركت نروح على اللوبي نبدا جيم. والله التيم اللي معنا مره مفجرين، ليفلهم عالي واللي ضدنا بعد مره. ابلعت وياه، ابلع. والله التيم اللي معنا بطل الصراحه، هذا ولا شيء. ابلع اوه شيت، ابلع. ايوه جبته. 2-1 يا غشاشين، 2-1. ابلع. اخر قتله. اوه والله شت. يلا يابا ابغى جيم ممتاز، ابغى جيم بطل عشان احطه بس في اليوتيوب. عمر عاد بالمونتاج انت كذا تظبطها، بين كل القتلات حقت الخطيره وزي كذا، اوكي؟ لا تطلعني نوب. الله يعينك على الداتا اللي هتستلمها يعني. ما ادري كم حجمها. ابلع. مسكين والله اكتساح. عمر ما جبت جيم كويس انا، ايش السالفه؟ مع انه والله قبل ما اصور لاعب جيم 11 كل، قسم بالله لا احط منه لقطه. اخر جيم يا شباب، اخر جيم، يا رب يكون جيم جميل. ابلع يا ورع. لا. اوه قناص يا ورع، ابعد. سوالي وش الحركه اللي سواها ما ادري، اول مره العب. ابلع من فوق. المهم اني جبت واحد قبل، اوكي اهم شيء. شوف كيف هذا جيم، شوف كيف الجيم هذا. اوف كنا مستلمين جيم من البدايه يا اخي، ايش اللي صار؟ بس جود جيم، بس والله جلدناهم في البدايه، ايش اللي صار؟ 5 كل. اوه بس والله في واحد فنان، اقسم بالله في واحد فنان. 12 كل. هذا انا العب شيء من 100 يا شيخ. انا العب فرق الكيبورد. وبعد 5 ايام من التجربه خليني اعطيك رايي بكل امانه في القطعه. اول شيء تصميمها خايس. يس لابد اقول الشيء هذا التصميم بشع بالنسبه للاصدار القديم، بس هذا لا يعني انهم ما قدموا اضافات وتغييرات كبيره على الاصدار القديم. يعني الريسيفر الجديد يمديك تقعد مسافه بدون اي لاج بدون اي مشاكل. غير كذا الانالوج، الاصدار القديم كانت الاسهم تجيك فوق، يكون في لخبطه ويعني حوسه على اساس توصل للزر، لكن هنا مباشره تقدر تستخدم الانالوج وتتحكم في الديباد. نوع الميكانيكال اللي موجود في القطعه هذه هو TCC، معناته ما راح يكون نفس القديم اللي
تسمع فيه صوت الكليك وانت تضغط. بالنسبة لي عيبها الأكبر هو إنها ما تشتغل على كل الألعاب بسلاسة. نيجي لألعاب الثيرد بيرسون شوتر، مو بكلها لكن بعضها راح تحصل إنه لو حركت الفارة بشكل بطيء يجي تقطيع في حركة العلامة اللي في الشاشة، فبالتالي الحركة ما تكون دقيقة. طبعا هذا الشيء صار لي في العاب نفس دايز جان، ريزيدنت ايفل 3، لكن في ديث ستراندينج، سبليتون، فورتنايت ما صارت لي مشكله. وبحاول انا بعد احط لك الالعاب كلها في الديسكربشن في حال لو انك راغب انك تشتري قطع. من خلال تجربه اقدر اقول ان الايم عندي تحسن، لاني انا المنوب اللي ما العب العاب كومبتيتيف قدرت احصل على 11 كل في لعبه سبليتون في جيم واحد. فايه التجربه حلوه، التجربه رهيبه، لكن لابد انك تكون مهتم بنوعيه الالعاب اللي تدعمها القطع، واللي هي غالبا فيرست بيرسون شوتر والثيرد بيرسون شوتر. ولو عندك اي استفسار بخصوصه ممكن تراسلني تويتر او انستغرام دايركت، راح تحصل الروابط في الديسكربشن تحت. اذا عجبك المقطع سوي لايك. شكرا لكل الاشخاص اللي دعمونا سواء في الباتريون او اليوتيوب. هذا كل شيء، انا عبد الرحمن من قناة ريباد، في امان الله.